نتاجاتي راهم عند الحفافه، اللي دير في les ongles دير، واللي في الحمام، واللي قاعدة دير في les gommages دير، وانا مع الكاطو. اي ساعتين، ساعتين ونص تاع الصباح، قريب العيد. انا ندير عيني ميزاني، لا ميزان لا يكذب عليك، ندير عيني ميزاني، نقيس بالكف تاع يدي. هاك نكمل البنيون هذا. البقلاوه تاعي راهي طيب، قولوا هي، قولوا هي. هاك وهاي البقلاوه تاع اختكم بثينة، عانيت معاها. وشي هو ها ما عنديش حاجة ما نقدرش نديرها، ندير نقصها دركا ولا نخلي حتى تشرب ونقص؟ واش رايكم؟ شكيت نقصها حيت سخونة، نخلي كي تبرد. واش درت من كعبه عند كعبه، حنيت بالكابريس والشيكولا، رحيت هذا في الخشين، مش خشين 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 شوي، نلوحها مع الشيكولا هذيك. هك ندير الطريقة اللي قلت عليها سنسونه البارح. هك بسم الله، ودرت لهم هك. هذاك اللي بقى درته في ال papier cuisson كيما هكا ونطرحو، طرحتها كيما هك، وجبت الطرك وفرشته هك وكملتها هك. ودرك راني ندير فيه في ليكيسات، جاي يهبل. شاف لهنا ترك. اي 5:15 نروح نرقد. وشوفوا لي البقلاوه تاعي كيفاه جات. زدت قسمتها هكا صغيرة هاك.